مسيرة دي يا اخواننا الليلة في كرمة ضربت العربات دي. العربية دي قالوا حقتها الليلة الواحد اخو مريديخ. اي ما انا ما بعرفهم ذاتها، بس في كرمة. اي كلام ده الليلة. الناس ديل هرقوا مرة واحد. ده كله محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عربية دي اتكسرت نهائي. المكنة ذاتها صار. ده واحد. ثورة بيجان، تعرف ثورة المهم. كان الله يسمح بدياك صورني معاه هنا عشان الناس ديل انا بعرفهم. أو يا بصورة. عربية دي حقتها مريديخ. ارفع الصوت. قالوا حقت اخو مريديخ، مريديخ ده من عيالنا، عيال كده. أو يا. اخوه ميت فيها السجون. انتبه الكاميرا. ما بعرف انا، لكن خلاص في كرم الكلام ده الليلة هسي مباشرة. هاي عربات اثنين، دي واحدة ودي واحدة. دي واحدة ودي واحدة. ودي واحدة فيها موتر. هاي فيها موتر شايل اسمنتي. فيها دي الناس دي برضو تقطعوا نهائي. ده زول واحد. صور الزول ده. ده انتهى نهائي. قطع. ما عرفناهم نحن ثاني يوم. نرفع بس اليوم. عربات اثنين هسه عيال تيجي يا اسمي. يا اخي والله. لا لا لا. عرفت وقم ذا؟ حقت الليلة مريديخ. وجه يلا يا وجه جنب. يلا دي عربية يا جماعة وضاعت جسيات اليوم، وده موتر في كرمة. ما معروفين. كده منطقة كرمة. في منطقة كرمة الليلة. الناس ما قالوا انت الشرطة. طيب الحمد لله. طيب بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أتمنى لأخواننا ديل سكنوا فسيح جنات إن شاء الله. وهذا ما فعلوه الفلول، ونحن أخواننا ديل ناس مواطنين. شغالين بإرزاق اليوم، وكلنا شغالين بإرزاق، لا شغالين بإرزاق اليوم. لذلك يا جماعة ما ممكن ناس مواطنين وقتلونا وضيعونا زي ده. هسه ده جثة هنا واحد واثنين وثلاثة وأربعة واحد جوا بطن العربية جوا راقد، ده راقد جوا. واحد جوا، واحد جوا هنا هو وطن عربي. الثاني يا هو ده ورا بيجي مسمنت. يا هو الثاني. لا لا ما اعرف انه مسمنت. ما اي والله. وربنا بس تقبل الامور. احنا بس يا هو يقطع ثلاثة، يقطع اي ده نص اي قطع الثاني. ربنا يتقبلهم ان شاء الله، ونسال الله السلام نرفع منا البلد يا رب العالمين. ان شاء الله ان شاء الله. الله وخلاص. ان شاء الله. يا جماعة فروا من اخواننا ديل، خلاص اللي حصل حصل، ونحن اخواننا ديل فقدناهم وفروا لنا منهم وخلوهم هم بعدين نرجع نراجعهم. مبروك مبروك ان شاء الله. بس. مبروك ان شاء الله. أو اثنين موت بس. أو حياة أو سقاطا لليوم. الله اكبر. يا ود فوزية. الله اكبر. نجيك في الخرطوم والله، ونحن الشهداء الأول الضحايا الأول، والله بنرحل منها مهما تكون. اعكس الصورة. ان شاء الله. لا لا عندك حق. وزيدنا اثنين بس والله، ولليوم اجلنا في الحولة الدولة اثنين بس، وضيف ضحايا ما موجودين. الوجع والحرقة أكثر والله. ود فوزية معاك لآخر الدنيا، واثنين بس نصروا شهادة. ان شاء الله. قدام محمد حمدان دقلو قدام. مبروك. مش ماشي كويس.